كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده مقربون إن الأبرار لفي نعيم وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده مقربون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك